مايك وعادل ومايك كبيركم كبير حلب الشهبايا بعد روحي. هذا مايك يشمط بنات ادلب تصبية تصبية على اخته للاخو المنيوكي خلود التصبي، مدري خلود الادلبي. دا اخو المنيوكي اخو 60,000 مشلفت على هوني. لك جوز اختك قائد عزرائيل بذات نفسه طلع رح ينيك اختك على اخت بنات ادلب. اخر فترة بنات ادلب صاروا يعشقوا زب عشق، لك عشق المستحيل صاروا يعتبروا ايري. تعالوا لك اخو المنيوك استلم هالكسرة يلي خفيفة بدها تفوت تشخلك على شرف كسة لاختك. الا انيك اختك هالالمزة، الا انيك اختك وقت على احساسها، الا انيك اختك وتراثها، الا انيك اختك بضربة على راسها، لنيك اختك على الشعور، لنيك اختك من دون اي نور، لنيك اختك وانا الدكتاتور، لنيك اختك وصل للدكتور. تخيل انه قائد عزرائيل عم بصير الدكتور على كسة لاختك يلي كل نهار بتجي حميانة. تخيل يا اخو المنيوكة يا اخو التصبية، تخيل معي، تخيل شلون عم بنيك لك اختك هالتصبية. تخيل لك اخر فترة عجوين ادلب بتغرب بخواتكن، ولك بدي انيك شرف بنات ادلب اليوم. لك عجان ادلب، لك بدي انيك شرف بناتكن يا اخوات القحبة، لك بدي انيك جوامع نسوانكن يا اخوات المنيوكة. لك شكلها البزقة ما وفت مع كس اختك، تعال استلم من زبي تعال. الا انيك اختك على الفاضة، الا انيك اختك هالرقاصة، الا انيك اختك اللي ما لها حافظ دراسة، الا انيك اختك على جرة الغاز، لنيك اختك بقلم الفاظ، الا انيك اختك بنص وكالة ناسا، الا انيك اختك بين اهلها وناسا، الا انيك اختك ام خدود، لنيك اختك وتصيح يا ايوب، لنيك اختك كل ما تشوف زب ايري بتوبة، لك اختك كل ما بتشوف ايري بتذوب عليه، لك بتذوب وبتصيح يا الله انه قائد عزرائيل دخله بكسي. لك اختك الحميان الفلتان اللي انيك لك ثلاثية الابعاد. ما فيني اذا ما كل شوي بزقت على كسة لاختك مشان يطرى يا اخو المنيوكة. لك الا انيك اختك يلي مفكرة حالها جورجينا، الا انيك اختك بنص المينا، الا انيك اختك السمينة، الا انيك اختك على الستاند، لنيك اختك من دون اي باند، الا انيك اختك بنص ساحة الاستقلال، لنيك اختك بعير عمك بلال، لنيك اختك بكل نزال. لك لضرب بكس اختك الموسيقى، لضرب باختك العتيقة، لنيك اختك شو طالعة من ريحة قرف. لك اختك من كتر ما كسها معفن ما عاد حدا يحسن يقرب عليها، واجت لعن زبي بتقلي يا قائد عزرائيل بترجى ايرك بس ضل تحشو فيني. لك اختك الادلبية ما عم تلاقي حدا ينيكها فاجت تعربش على زبي، وانت يا ابو قرون طالب من زبي شهرة وانا عم بشهرك، انا عم بشهر اختك، لا تفكرني عم بدساك، انا بس عم بعطيك شهرة، عم بتمسخر على كس اختك المليان صني، لك عم بتمسخر على شفرات كس اختك يلي مليانات قرف يا اخو التصبية. انتو عجيان ادلب كلكن هيك بتتمنوا انه قائد عزرائيل يشهركن ويشخ على شرفكن. ولك يا اخوة المنيوكة بس تخيلوا معي شلون انا رافع زبي على جوامعكن. لك بدي انيك شرف بناتكن يا اخوة القحبة. لك على شرف كس اختك. ولك انا لهون بدي اشيل زبي من كس اختك. ان شاء الله تكون اختك شبعت من زبي ان شاء الله، واذا ما شبعت مني لقيري ما تشبع. والله ولهون بحب اقلها لاختك، لا تضل تحلم فيني. يلا سير تشاو.